الطيران الحربي الروسي يستهدف بلدة سكيك. الله أكبر. استهداف بلدة سكيك. الله أكبر. الله أكبر. قصف الطيران الروسي على بلدة تمانع. الله أكبر. الله أكبر. قصف الطيران الروسي على بلدة تمانع. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. قصف الطيران الروسي على بلدة الله أكبر. داريا القصف بالبراميل متفجرة على المدينة. الله أكبر. الله أكبر. داريا حرب استخوية 22 انتهى. حرب استخوية 22 انتهى. قصف براميل متفجرة على أطراف بلدة جرجناز. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. استاذ حي شوبر بصواريخ وخراطيم التي أنت. الله أكبر. الله أكبر.